الحمد لله الذي جعل البيت مثابة للناس وأمنا، وأوجب حج بيته لمن استطاع إليه سبيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فيا أيها الناس، لقد حان موسم الحج. كم من السعداء الذين يشدون الرحال إلى مسجد الحرام والمسجد النبوي، ويزورون في هذه السنة أمكنة عظيمة وبقعة ميمونة ومشاعر كريمة. فطوبى لمن استجابوا دعوة ربه وبذلوا النفيس والغالي في طاعته. فيا عباد الله، اعلموا أن الإسلام مبني على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. الحج، وما أدراك ما الحج؟ نعم، يغفر الذنوب كلها كما ورد في الحديث الذي رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كرجع يوم ولدته أمه. سبحان الله، انظروا إلى هذه الرحمة، يا لهذه الرحمة، وما أجمل هذه العبادة التي جعل الله جل وعلا مكفرا للذنوب والآثام. وورد في الحديث الذي رواه الإمام بخاري ومسلم رحمهم الله في صحيح، سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي عبادة أفضل؟ قال: الإيمان بالله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الحج المبرور. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. سبحان الله. يا أيها الزائر، فيا أيها الحاج أبي المعتمر، اغتنم هذه اللحظات القيمة والفرص الذهبية، واشتغل نفسك في التكبير والتحميد والتهليل والتسبيح والتلبية وتلاوة القرآن وكثرة النوافل. ولا تضيع أوقاتك الغالية ولو دقيقة، ولو ثانية، لأنك أسعدت بسعادة عظيمة وأكرمت بنعمة جليلة، ولا تدري هل تشرف مثل هذه السعادة مرة أخرى أم لا. فيا أيها الناس، تعلموا مناسك الحج أيضا. فألقي بإذن الله جل وعلا المحاضرة مستقلة حول مناسك الحج. فأستاذنا متكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله تعالى، الذي يشار إليه البنان وعلى صيته في الآفاق، ألف كتابا مستقلا وسماه أحكام الحج والعمرة. فنسأل الله جل وعلا أن يرزقنا للحج والعمرة ولا يحرمنا أجره.
فنسأل الله تعالى لي ولنا التوفيق.